العراق اليوم افتره، ادور قسمة القشرة، وعادي شقرة لا سمرة ومرتي تصير، لأن بنت عمي تشبهني، الوجه من شفته جفلني، وبنت عمتي الشكل جني وخشمها كبير. فرت المحمودية وباب الشرجي والسيدية، كان ارجع على المقدادية والعلاوي والبياع، كان اطلع لك بايش عندي خالي بيها عايش، طلعت بته وجه البوم وحتى بدرهم ما تنباع. من عرصات الهندية رحت الشارع الكفاح، رديت انا الزيونة الا اقولكم حظي طاح، اطلع افتر يوميا لحد ما تتكسر رجلي، لحد ما تتكسر رجلي وما جاي تصير. كان ارجع هم لدروبي ورحت الشارع الحبوبي، مفلس فرغه كل جيوبي فوقها كل الجوعان، طبيت انا الحرية ورديت على الحمدانية، كان اوصل السليمانية صار قبالي سدوكان. مريت الاعظمية شارع شارع بيت بيت، وبغداد الجديدة قالوا لي ولي وليت، ما حد يقبل ينطيني، ادري ايش عايزني يا عيني، ادري ايش ناقصني يا عيني، وين التقدير؟ يا هلا ومرحبا بكم. وعلى طاري الشيء بالشيء، العراقي ما يذيب شيء. وحده تاخذ صوره جهالها وتعيط عليها، ولك دقف عدل، تعال اسود اقف يم اختك، تعال اقف هنا يم خوالك. تاخذ لهم الصورة وتنشرها على الفيسبوك، وش تكتب؟ يما فديتهم حبايبي الحلوين، ربي يخليهم ويخلي ابوهم. اما اذا شفتوا مجموعة شباب ملتمين على صينية باتشا ودا ياكلون ويباعون على الكاميرا ويضحكون هيجي كيفين، تقول ماخذين صوره ويا اوباما، مو راس مال طلي. ما شاء الله اليوم بيك برقه، شنو سابح اليوم؟ خبصونا بنظافه شارع نيويورك. ترى هاي السوالف كلها تعبانة، احنا اهل التطور هم تعبانين، ما نشمر زبل بالقاع تلقانا. التطور عمره ما يوصلنا لو شي يصير اذا عندنا نماذج نفس امثال. قوم لك قوم روح لبيتكم، نظف بيتكم قابلنا. مكياج إذا خلي أنا مكياج، المكياج مكياج إذا خلي أنا أصغر 15 سنة، الكحل مالي والحمر تسوى البشرة عندي أنا، عندي foundation top رأسا تختفي العيوب، أحس بروحي فوتوشوب. أنا ما أريد، أنا ما أريد أحب غيرك. نجي على لعبات المنتخب الوطني. كنا قاعدين بالبيت، طب اجا جول علينا وبدت الاعصاب. شنو ذولا؟ ذولا هم منتخب؟ قعدنا يا الله، ايه اجا جول لنا، اسود والله اسود.